السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم قناة الوسيط الاحترافي بامتياز بمدينة القنيطرة، قناة اللي كتوصل لكم جميع المعلومات العقارية على الشقق والمنازل والبقع للبيع بمدينة القنيطرة. اليوم جبنا لكم شقة للبيع سطح خاوي، يعني الشقة والسطح ديالك خاوي، ممكن تستافد من السكن في الشقة وتبني إلى بغيتي تبني السطح. المساحة ديال هاد الشقة 72 متر، الثمن ديالها 29 مليون قابل للنقاش. كتلاحظوا معايا في الفيديو جوج بيوت وصالة وحمام. بالنسبة للسطح كتواجد به كوزينة وواحد الخزين. بالنسبة للشمس الشقة مشمشة كي كتلاحظوا معايا، وحتى الموقع ديالها وسط المدينة. الناس اللي كتقلب على الأثمنة المناسبة، بالنسبة لي أنا كوسيط عقاري الشقة بالسطح ديالها والثمن ديالها 29 مليون وقابل للنقاش، ربما ثمن هوتة. ممكن تستافد من السكن في الشقة، وحتى لو بغيتي تبني ممكن تستافد من السطح في الكراء ديالو. هاد الشقة كتواجد بحي الصفاء وسط مدينة القنيطرة. بالنسبة للحي، حي شعبي به جميع المرافق اللي تحتاجهم انت ووليداتك. بالنسبة للسطح كي كتلاحظوا معايا سطح كبير اللهم بارك، وكاين فيه كوزينة، وكاين كي كتلاحظوا معايا كاين واحد الخزين. بالنسبة للشمس جوج الواجهات الشمس يعني مشمشة. بالنسبة للدروج مصلوح، وحتى الدار مصلوحة بالجليج وفيها القبص كي كتلاحظوا معايا. وحتى المساحة ديالها 72 متر، راه الثمن ديال 29 مليون راه ثمن مناسب. اللي مهتم وباغي هاد الشقة السطح ديالها خاوي، ما عليك إلا التواصل معنا على الرقم التالي 06 67 23 82 99. كنواعدك أخي أو أختي بالنسبة للثمن 29 مليون وقابل للنقاش، غيكون إن شاء الله واحد الثمن في المتناول الجميع. الناس اللي كتقلب على جوج الشقات ب29 مليون وقابلة للنقاش. كي كتلاحظوا معايا ممكن تسكن في الشقة وما دير حتى شي حاجة ديال الإصلاح، ممكن تستافد من البناء في السطح وتستافد من الكراء أو تستافد من السكن ديالو، يوليو عندك جوج ديال الشقق إن شاء الله. كنشكركم على الدعم ديالكم على القناة عقارات الريفي القنيطرة، والفضل ديالكم والدعم ديالكم ديما كنوصلوا لكم المعلومات على جميع الشقق والمنازل والبقع بمدينة القنيطرة. واللي مهتم وباغي شي معلومة ما عليك إلا تواصل معنا على الرقم التالي 06 67 23 82 29 99. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الموقع ديالها حي الصفاء وسط المدينة. بالنسبة للحي، حي شعبي فيه جميع المرافق، جامع، الحمام، السويقة. وبالنسبة قريبة القيصرية، وحنا كنعرفوا بأن القيصرية بها جميع المتطلبات اللي تحتاجهم انت ووليداتك. وكتلاحظ معايا حتى الزنقة واسعة، الزنقة ديالها واسعة، وحتى ال transport الى عندك وليداتك ممكن يوصل ليك. الوليدات حتى الباب الدار. اللي مهتم وباغي مزيد من المعلومات ما عليك الا تواصل معنا الرقم التالي اللي حطيت لكم في الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونشكركم على الدعم والمشاهدة واللايكات و les commentaires زوينين، وشكرا.